جميلة الفكرة والتصوير اجمل، وابو خبره الخليفة وخوش مثل. واذا سمي الحسن مو شي مهم، هذا اهم شي صعدت ترند المسلسل. بس الفكرة يحتاج لها تشويق وحدث كوميدي حتى القصة تكمل. طلع مثلا واحد بلا هدوم، مو بايحه، بس يخاف يقتل، او حط كاميرا خلف الكواليس وخلينا نشوف هند شلون تحبل. الله. ما دام عمل فني. تحمل. تحمل. تريد العمل ينجح حيل ويعيش ويأثر بالاجيال التجي وترحل، برأيي تضيف مشهد غير مألوف، مثل يطلع ابو سفيان يخجل. الله الله. كافي يظل يزيد بحجة صغير، الغربة تدوس بيته وهو يقبل. خلي بالمسلسل يلزم الباب ويطبب 10 بس باليوم افضل، ما دام عمل فني. شغل الصحابة، انطيهم ادوار، خي يحل الخبز ترى يدول، مو خابص العالم بالفتوحات ويا عمرو مدود لونه يتبدل، مو بالمعركة يحس سيفه مرتين واذا شاف الحسن يختل ورا التل. بيت المال يا مخرجنا راعي، اقتصد بالصرف من نسوي محفل، بدال الراقصة جيب لنا مروان، نفس المهنة هي شوية اثقل، ما دام عمل فني. ابتكر اشياء جديدة توهم الناس، الاشياء القديمة برأيي تنمل. خيط الكعبة، رجع الخيبر الباب، القلق رجلين خالد شوف لك حل، بطبرة راس مرحب طلع اعلان، الحلقة اللي نزع بيها تأجل. بس يا حضرة المخرج بقى اشكال ما يتعالج ب100 مسلسل. شو تسوي العلم من يخزر القوم وخيرهم من الخوف يتوسل؟ شو تسوي العلم من يحصر الجيش وشواربهم بجفه تصير مغزل؟ شو تسوي له بالميدان ابو حسين اذا صاح على ابو فاضل ترجل؟ يا حضرة المخرج هذا تاريخ، والتاريخ ما يحمل مغفل.